حاجة أخرى مهمة يا جماعة نحب نقولها لكم، bien sûr النبارة، أنا راهو مادام راجلي عزيز شفشة راني ما عندي منيش نخاف. هذه الحاجة حطوها حلقة في وذنيكم، راني ما عندي منيش نخاف مادام راجلي عزيز. نقولها لكم بكل فخر وبكل غرور وبكل كل شيء. bien sûr نحكي على العباد اللي تسب. حاسيلو مهم جماعة، بالله انتم 800 ألف عندي أنا، 800 ألف متابع، 800 ألف متابع، الحمد لله الكل يحبوني، الكل شيخين عليا على ستورياتي. كي نغيب نهارين تبعثوا لي des messages، تبداو امنه وينك، امنه وينك. صدقوني ساعات تحسوني حتى بالذنب، même حتى les voyages اللي نعملهم راني على خاطركم باش ما تحسوش معايا في بروتين في les stories نتاعي. donc راهو معناتها ماذا بيكم ما عادش تبعثوا لي، نحب انستغرامي clean، نحب نضيف انستغرامي بيكم.